It's back to school season. Hi my flowers, I'm back. So في هذا الفيديو، كيف ما شفتوا في العنوان، غادي يكون preparing to back to school. So القراية ما بقى ليها والو، فقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم الايامات اللي قبل من القراية والتجهيزات باش نرجعوا نقراو. لقيتوني دابا جيت جلست باش ندير to do list وانا نقول علاش لا ما نصورش الفيديو، باش هكا ما نغبرش عليكم، نقدر هكا نبارطاجي معكم شي حاجة اللي تفيدكم في هذا الفيديو، نعطيكم نصائح. Donc اول حاجة دابا كنفكر انني ناخذها هي نمشي ناخذ حويجات القرايه، حيت الحوايج ديال القراية ماشي هما الحوايج ديال الخريج. فانا كنبغي نلبس شي حاجة اللي تكون confortable باش هكا نكون مرتاحة وانا كنقرا وانا مركزه مع الدرس، ماشي نمشي نلبس شي حاجة اللي تكون خانقاني ومزيره فيها. Donc اكيد ما غاديش نكون مرتاحة وما غاديش نركز مع الدرس وغنبقى غير كنفكر في دوك الحوايج اللي لابسه وانا ما مرتاحاش فيهم. فضروري خاصني نمشي ناخذ حويجات اللي يكونوا هكا مريحين، سواء كنتو في lycée ولا ال collège ولا كنتو في la fac، فين ما كنتو حاولوا انكم تاخذوا حويجات اللي يكونوا مريحين وفي نفس الوقت يكونوا زوينين في الشكل ديالهم. الحوايج اللي كنلبسوا في المدرسة كيكونوا لاعبين دور كبير انك واش كتركز مع الدرس، واش كتاخذ معلومات مع ال prof ديالك ولا لا، حيت une fois، كيف ما قلت لكم، une fois تكوني لابسه شي حاجة انت ما مرتاحاش فيها، فعقلك وتفكيرك كامل غير مع ديك اللبسه اللي لابسه، وغتبقاي تفكري غير امتى ترجعي للدار وتبدلي دوك الحوايج. Donc خاصني sac. انا عاجبني هادو، غتكونوا كتشوفوهم في Pinterest و TikTok، Instagram. هادو صراحة هما اللي عاجبيني، باغا ناخذهم. Bien sûr ما غاديش ناخذ ال original. ال original كيديروا je pense 1500 درهم، donc ما يمكنش انا ناخذ sac ب 1500 درهم وانا مازال كنقرا. Donc غادي ناخذ غير مدرح، غير طالبه ما يمكنش لي نمشي ناخذ sac ب 1500 درهم. غادي ناخذ غير المدرح ديالو، je pense كيدير 200 درهم ولا 250، ولا غادي ناخذ ان شاء الله فاش نخدم، علاش لا، ان شاء الله ناخذ ال sac ديال 1500 درهم. وغادي ناخذ ستيلويات، غادي ناخذ دفاتر، غادي ناخذ شي مذكره، la trousse، المهم اي حاجة غادي نديرها of course غنبارطاجيها معكم. دابا هادشي اللي عقلت عليه وجا ليا في راسي درتو باش ما ننساهش، درتو هنايا في ال notes. Donc دابا غادي نوض نلبس حويجاتي باش نخرج، كيف ما قلت لكم ناخذ هادشي اللي خاصني. ودابا غادي نلبس السبرديله ديالي وغادي نخرجوا. So guys, I'm back. دابا غادي نبارطاجي معكم شنو خديت. عرفتو مت بالعيا هذا النهار، vraiment عييت بزاف، ولكن حاولت انني ناخذ الاغلبية ديال داكشي اللي خاصني. صراحة باقيين شي حويجات اخرين حتى ناخذهم شي نهار، ولكن بالنسبة لداكشي اللي مهم واساسي يعني تقريبا كله خديته هذا النهار. Donc هادو الحويجات اللي خديتو داكشي لكم شنو خديت. Donc خديت كاتمه، حيت كنرتاح في الكاتمات بزاف في يامات القرايه، كنرتاح بزاف في الكاتمات، les t-shirts اللي كيكونوا oversize و les ensembles حتى هما اللي كيكونوا هكا مريحين في اللبسه ديالهم، كيكونوا حتى هما oversize. نختارها معكم، هي هاد الكاتمه اللي فنه حمقاتني. Donc هذا هو السروال كيف ما شفتوا، راه oversize كيف ما كتشوفوا. هادي بحال القميجه هنايا ولكن هي ماشي قميجه. تشوفوني لابساها العام كامل، حيت انا une fois كتعجبني شي حاجة وكنرتاح فيها كنسى داكشي اللي عندي وكنبقى نلبسها غير هي. البنات اللي بحال يقولوها لي في les commentaires. Donc خديت تيشيرت حتى هو زوين وكيجي oversize، vraiment فن، وخديته في البيج. ما عنديش صراحة شي حاجة في هذا اللون، خديت ثلاثة في نفس الشكل. صراحة اللون ما عجبنيش بزاف، لكن خديته غير باش نبقى هكا نبدل. انا ما كيعجبنيش صراحة هذا ال gris بزاف، ولكن كيف ما قلت لكم خديته باش نبقى نبدل حيت بانوا ليا مريحين بزاف، قلت ناخذ اللوينات. خديت حتى في الكحل نفس ال style غير الالوان مبدله. خديت هاد ال gris هذا وهاد ال noir. انا كنلبس الكحل بزاف، ضروري خاصني ناخذ شي حاجة في ال noir. انا انسانه كنحماق على شي حاجة سميتها الكحل في الحوايج، كنلبس الكحل بزاف. هاد l'ensemble هذا كيجي طويل وواسع ومريح. السروال ديالو هو هذا، كيجي oversize. وخديت هادو، خديت ثلاثة حيت هادو كنستعملهم في المدرسة بزاف. وخديت هاد السبرديله هادي، خديتها لقيتها promotion، شوفوا الشكل ديالها شحال زوين. خديت الابيض حيت الابيض هو اللي كيجي لنا مع كلشي، donc. هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. donc هذه هي السبرديله كيف ما كتشوفوا. وخديت محبوب الجماهير. شوفوا غادي تشوف الكحل، كنت بغيتو حتى في البيج ولكن ما لقيتش، لقيت غير الكحل. الصراحة كيجي زوين بزاف وكيجي كبير، غير كيف ما شفتوا المدرح راه باين، يعني انتم شوفوا هادي ديالو كتجي بحال هكا، ماشي بحال ال original كيجي ها. sac ب 200 درهم ماشي هو sac ب 1500 درهم بطبيعة الحال، ولكن المهم اهم حاجة انه كبير بزاف، يعني غادي يهز ليا بزاف ديال الحوايج، يعني غادي يهز ليا ال PC، غيهز ليا الكتوبه. donc انا خديت ال large. بالنسبة للقرايه من الاحسن large باش هكا ديروا فيه ال PC ديالكم، الكتوبه ديالكم، المسائل ديالكم كاملة. ودابا قبل ما نكمل معكم غادي ناكل فيا الموت ديال الجوع. donc بيتزا محبوبه الجماهير، انا عزيز عليا البيتزا بزاف كتعجبني. بسم الله. so الحمد لله دابا كليت وغادي نكمل معكم داكشي الاخر اللي خديت. donc خديت بزاف ديال الدفاتر ديال 100 ورقة، حيت ما بغيتش صراحة كل شوية نبقى نمشي نشري دفتر، فقلت غادي ناخذ الكمية اللي غادي تكفيني. donc خديت 10، و normalement هاد العام عندي 16 modules، donc خديت 10، مازال ان شاء الله فاش غنبداو les modules الاخرين وغادي نمشي ناخذ 6 اخرين، هي هذيك كل module في دفتر. خديت les doubles feuilles، خديت هاد المذكرة، صراحة كنت بغيتها في ال rose ولكن ما لقيتش وخديت هاد ال orange. خديت هاد الفيطرات هادو خديتهم على وديت الوساخ. خديت هاد la trousse هادي في الكحل، وخديت هادي في ال beige. donc خديت des trousses عاديين. la trousse كومونديتها من Shein، كومونديت بزاف ديال الحوايج من Shein ولكن مازال ما غيوصلونيش، فقررت انني ناخذ هادو بعدا ندوز بهم هاد الايامات قبل ما توصلني la commande. هاد الالوان ما عرفتش علاش ولكن خديتهم. خديت هاد الجوج ديال المسطرات هادو انا هما اللي كيجيوني pratiques، يعني ما كيتهرسوا ما حتى شي حاجة. خديت blanco، خديت 3، خديت 6. انا انسانه كنستخدم ال blanco بزاف حيت ما كنركزش، هذه حاجة خايبة فيا، كنغلط بزاف فاش كنكون كنكتب، فضروري كنحتاج blanco. خديت هاد جوج ديال les gommes، خديت هاد جوج ديال الاقلام الرصاص العاديين، خديت 4 ديال ستيلويات زرقين، وخديت جوج ستيلويات كحلين، جوج ستيلويات حمرين، وجوج ستيلويات خضرين. كيف ما قلت لكم باقيين شي حويجات اخرين ما خديتهمش، نهار اخر ونمشي ناخذهم. donc خديت داكشي المهم والاساسي ديال اول نهار في القراية. عرفتوا حتى جالسة كنجمع وانا نلقى هاد ال sachet ما وريتهاش لكم. donc خديت l'anti-cernes ديال Maybelline، صراحة هذا كيجيني pratique بزاف بالنسبة للحاجة ديال كل نهار. وخديت هاد ال lip gloss كيف ما كتشوفوا، هذا هو اللون ديالو، كيجي زوين بزاف، كيجي زوين بزاف. donc هادو هما اللي خديت. انا الميك اب ديالي قرايه هو l'anti-cernes، كندير sunscreen، كندير l'anti-cernes، كنمشط حجباني، وكندير شي gloss وصافي، وكنمشي بحالي للمدرسة. donc هادو من الحوايج اللي زعما كنحتاجهم كل نهار. Morning guys، لقيتوني دابا عاد فقت وجيت كنصور لكم. قبل فطرت وغسلت وجهي ودرت داكشي اللي كيدار في الصباح، ودابا جيت باش نكمل معكم داكشي اللي خاصنا نديرو. البارح اخر حاجة كنت درتها هي انني دوشت، ودابا طلقه شعري هكا باش ينشف باش نصاوبو، وبين ما ينشف جيت باش نحيد هاد الصباغه هادي. كما كتشوفوا بدات كتقشر، donc جبت الماء ديال الصباغه. نفكر انني ندير هاد الصباغه في الابيض، صراحة كيعجبني اللون الاحمر، غير هو صافي طلع ليا في راسي. كملت ضفيراتي، دابا غادي نصاوب شعري. so هكا كنكون صاوبت شعري. صراحة ماشي ديما كنصاوب شعري، ولكن حيت غدا النهار الاول ديال القراية قلت علاش لا ما نصاوبش شعري. donc دابا غادي نوض، غادي نقاد ال sac ديالي، غادي نقاد داكشي كامل باش هاد الوقيته اللي غادي تبقى غير نرتاح فيها ونمونطي لكم هاد الفيديو ونحطو لكم. donc اول حاجة ال PC ديالي، ناخذ معايا هاد الدفتر حيت غدا غادي نقرا غير مادة واحدة، donc غندي معايا غير هاد الدفتر. غندي معايا les doubles feuilles، ندي معايا هاد المذكرة، وغادي ندي معايا ال plan comptable و calculatrice ضروري. دابا غادي نصاوب la trousse ديالي. غادي ندي معايا ستيلو كحل، ستيلو خضر، ستيلو حمر، وغندي معايا جوج ستيليات زرقين. غندي معايا هاد المسطره، la gomme، قلم الرصاص blanco. ندي معايا trousse اخرى غادي ندير فيها داكشي اللي نقدر نحتاج. ندير فيها هاد الفوطه الصحيه، كلينكس حتى هو ضروري، Doliprane حيت غدا النهار الاول، donc شحال هادي ما فقت بكري، يقدر غدا يضرني راسي فاش نفيق بكري وعاد اول حصه، donc ضروري غندي معايا Doliprane. غندي معايا هاد البارفان كتعجبني بزاف، وغندي معايا هذا ديال النضاضر نديدراتي، وقرعه الماء ضروري. بالنسبة للقرعه ما نحطها حتى لغدا في الصباح حيت انا دابا حاطاها حدايا وكنشرب. Et voilà، هكا كنكون وجدت ال sac ديالي. هادو غادي نحيدهم دابا، غادي نشوف ماما تعطيني شي مقص باش نحيد هادو. So guys، هكا كنكون تقريبا وجدت 90% من داكشي اللي خاصني. باقيين شي حويجات اخرين غادي ناخذهم معكم في les vlogs جايين ان شاء الله. وقبل ما نسالي هاد la vidéo بغيت نقول لكم قراو مزيان، ديوها في قرايتكم، ديوهاش في دوك الصحاب اللي غادي يخرجوا عليكم، اللي ما باغيين لا يقراو، ما عندهم لا طموح لا حتى شي حاجه. كنتمنى لكم عام مليء بالنجاح. قراو مزيان باش توصلوا لداكشي اللي بغيتو. ان شاء الله في الفيديو الجايين غنعطيكم نصائح كيفاش تحفظوا، كيفاش تجيبوا des notes زوينين باقل مجهود. وهذا ما كان، هنا كيكون سالا la vidéo ديالنا. كنتمنى يكون la vidéo عجبكم. نشوفكم في la vidéo الجاي ان شاء الله. Bye bye.